نكمل مع بعض أسئلتنا شباب بتاعة lesson 4 بتاع Nucleic Acids. 29 بيقول which of the following biological molecules controlled directly by DNA؟ يعني مين الحاجات اللي هي بتبقى controlled directly DNA بيعملها أو بيصنعها؟ هل الكوليسترول؟ طبعا لأ، مش القصة بتاعت الكوليسترول خالص. هل الجلايكوجين؟ برضو لأ. الفوسفوليبيدز؟ لأ. لكن الأميليز إنزيم كأي إنزيم. ليه؟ اتفقنا إن الDNA هيعمل RNA والRNA هيصنع بروتينز، ومن ضمن البروتينز الاميليز انزيم كأي انزيم. فده ببساطة هو بيعمله كنترول الDNA، هو بيعمل مباشرة تصنيع حاجة زي كده. Question 30 بيقول a certain enzyme breaks down the covalent bonds that are present in DNA molecule. كويس، الانزيم ده هيكسر covalent bonds. What happens on treating a nucleotide of DNA with this enzyme؟ يعني لو احنا حطينا الانزيم ده في DNA هيعمل ايه في البوندز؟ هيكسر ايه بالظبط؟ طبعا اتفقنا اصلا ان كل البوندز الخارجيه كلها كوفالنت. الخارجيه يعني قصدي في التو ستراندز اوف DNA من بره، لكن في النص A مع T بالهيدروجين والجي مع C بالهيدروجين برضه. فالنيتروجينوس بيز will separate from the nucleotide only. هل بس النيتروجينوس بيز هيتفصل؟ طبعا هي صح، بس مش only. تمام. هل الفوسفيت جروب بس هي اللي separate برضه only؟ لا، برضه مش بس، هما الاتنين هيتفصلوا. Each of the nitrogenous base and phosphate group will separate from the nucleotide. أيوة، الإجابة دي صح. The components of nucleotide will not be affected. لا، مش هتتأثر. طبعا هتتأثر لأنها كلها فيها covalent bond أو معظمها covalent bond. يبقى each of nitrogenous base and phosphate group will separate from a nucleotide. Question 31 هنا جايب رسمة وبيقول from the opposite diagrammatic figure the part X represent A. احنا لو مسكنا من بره دي السيل من بره خالص، وبعدين ده النيوكليوس جواه كروموسوم. فده الكروموسوم جواه مين؟ المفروض بقى DNA مثلا، او يعني كروموسوم جواه الجينز مثلا. خلاص. والجينز دي بتتكون من ايه بقى؟ هو ده الفكرة. اصغر صورة خالص موجودة جوه او اصغر وحدة بنائية في الجينز هي النيوكليوتايد. طبعا مش النيوكليولس، ده حاجة لسه مخدناهاش، ولا الجين، لان الجين هو اللي بره، يعني ده كده الجين، وبعدين النيوكليوتايد هو اصغر من الجين، هو الوحدة البنائية، وبعدين DNA. طبعا DNA برضو اكبر كروموسوم بيتكون من DNA وبروتين، فهي اصغر وحدة خالص هي النيوكليوتايد. Question 32 بيقول the opposite diagram expresses a part of nucleic acid DNA. طيب يعني هنا ده two strands of DNA، ادي strand وادي strand تاني. خلاص. what do the number 1 و 2 و 3 represent respectively بالترتيب؟ طبعا اللي في النص هنبدأ باللي في النص. اللي في النص دول هم النيتروجينوس بيزز. 1 ده النيتروجينوس بيز اللي هم اللي بيمسكوا في بعض، سواء بدبل بوند لو A و T، سواء بتريبل بوند لو G و C. يبقى نمبر 1 نيتروجينوس بيز. النيتروجينوس بيز بيمسك في مين؟ يعني المفروض هو ماسك في مين؟ المفروض النيتروجينوس بيز ده ماسك في الشوجر. يبقى هنا لو ده نيتروجينوس بيز يبقى 2 هو الشوجر. الشوجر ده سواء بنتوز يعني بنتوز شوجر، سواء دي اوكسي رايبوز. طبعا هنا بنتكلم على دي اوكسي رايبوز عشان ده DNA. والمفروض ان الشوجر ده ماسك فوقيه مين؟ يعني الشوجر بيمسك في مين؟ في كربون نمبر 5 بيمسك في الفوسفات. فالترتيب بتاعنا 1 نيتروجينوس بيز اهو، وبي او تاني حاجة بنتوز شوجر، و3 هي الفوسفات جروب. يبقى الإجابة سي. 33 بيقول which of these bonds glycosidic وionic وفوسفودايستر وهيدروجين وبيبتايد. احنا ما خدناش يمكن فوسفودايستر، لكن يعني هي بوند من ضمن البوندز اللي هي تبع الكوفالنت بوند. is found between complementary base pairs. كلمة complementary base pairs يعني ان هما بيكملوا بعض. ال A complementary مع ال T وال G complementary مع ال C. ده بدبل بوند، وزي ما اتفقنا ده بتريبل بوند. فبيقول نوع البوند اللي بينهم ايه؟ احنا لسه قايلينها من شويه. نوع البوند هيدروجين بوند، طبعا مش بيبتايد، مش تبع بروتين ولا جلايكوسيديك ولا ايونيك. 34 بيقول which of these bonds برضه نفس الخمسه، جلايكوسيديك وايونيك وكوفالنت وهيدروجين بيبتايد is found between adjacent nucleotides in a DNA double helix. adjacent يعني ادي نيوكليوتايد، فاكرين البنتوز، وادي نيتروجينوس بيز، وادي فوسفيت جروب ماسك في اللي تحته. adjacent اللي هو اللي تحته. برضو هنا بنتاجون، وادي النيتروجينوس بيز، وادي الفوسفيت جروب. هو بيمسك في الفوسفيت جروب ازاي؟ البوند دي اسمها ايه؟ خدناها قبل كده، هي كوفالنت بوند. النيوكليوتايدز المتجاورة كوفالنت. لو هم قصاد بعض
هتبقى هيدروجين. يعني النيوكليوتايد بيمسك في اللي قصاده بهيدروجين بوند، بيمسك في اللي تحته بكوفالنت بوند. 35 بيقول which of the following statements correctly links nucleotides and nucleic acids، اللي بيربط الاتنين ايه العلاقة بينهم يعني. A nucleotide is a polymer made of many repeating nucleic acid، طبعا غلط. لكن nucleic acid is a polymer made of many repeating nucleotide monomers، ايوه بالظبط. 36 بيقول nucleic acids are polymers، تمام. what are monomer units؟ دي سهلة جدا. في nucleic acids طبعا هو المونومر بتاعنا اسمهم nucleotides، لسه قايلين من شوية. 37 بيقول which of the following correctly describes the base pairing that occurs in DNA. base pairing زي ما اتفقنا اللي هو ال A مع T وال G مع C، ده ال base pairing. cytosine binds with to guanine and adenine binds to thymine، ده اللي احنا قايلينه حالا اهو. السيتوزين بايند مع الجوانين زي ما اتفقنا، والثايمين مع الادينين. طب هل السيتوزين بايندز مع ادينين؟ طبعا دي لا. سيتوزين بايندز مع ثايمين لا. all the bases combined to اي حاجه لا طبعا. 38 بيقول what type of bond forms between complementary base pairs in DNA، لسه قايلها من شويه، هي هيدروجين بوند اللي بيمسك ال A مع T دبل هيدروجين، ال G مع C تريبل هيدروجين بوند. 39 بيقول which of the following is not an adaptation يعني تكيف أو تأقلم that DNA has إنه عنده in order to carry out its primary function، عشان تعمل وظيفتها. إيه اللي من دول مش تبع وظيفة ال DNA بالبلدي يعني، تمام. فبيقول the hydrogen bonds joining bases together can be easily separated to allow DNA replication. دي صح ولا غلط؟ هي المفروض صح، فمش تبع إنها not، هو بيسأل على not an adaptation، يعني تمشي عادي. DNA usually exists as a single strand. قبل ما نكمل طبعا دي غلط، هي دي الغلطة اللي احنا عايزينها. هل هي single strand؟ دايما ال DNA دايما double strand. ready to be replicated يعني يعني يتاخد من نسخة تانية، يتكاثر يعني. and passed on، طبعا دي الغلط. تعال نكمل برضو نأكد. DNA is very stable، طبعا معلومة صح. so it can be passed from generation to another، بالظبط هو اللي بيتنقل من جيل لآخر. with changes being rare يعني نادرا ما بيحصل تغيرات. دي برضو بيقول DNA has a strong sugar phosphate backbone، أيوة احنا عارفين sugar phosphate backbone strong عشان في بينهم covalent bond to provide support and protection، عشان يدي support و protection، طبعا ده كلام صح. 40 بيقول which of the following cannot be used to describe the structure of DNA، يعني برضو ايه اللي مش تبع الشكل بتاع ال DNA. The backbone of DNA is formed from sugar and phosphate، ده كلام صح يعني مش غلط، هو عايزين حاجة غلط. DNA forms a double helix shape، أيوة بالظبط هو بيبقى double helix يعني لافين حوالين بعض، عامل كده كده والتاني عامل عكسه. ال DNA أدينين، في ال DNA أدينين binds to uracil. قبل ما نكمل طبعا لا، اليوراسيل موجود في ال RNA مش في ال DNA، يبقى الإجابة C. and cytosine binds to guanine، دي صح، لكن الأدينين دايما ماسك في الثايمين، يوراسيل ده ما بيجيش غير في ال RNA بس. بيقول the complementary bases in DNA are held together by hydrogen bonds، كلام صح جدا، يبقى الحاجة الوحيدة اللي غلط هي C. 41 بيقول the diagram provided shows a simplified outline of the structure of a single DNA nucleotide. يعني ده nucleotide طبعا، ده الشوجر، ده ال PO4 اللي هو الفوسفات، وده النيتروجينوس بيز. فبيقول what structure is represented by the letter Y، الهستidine، ده الشوجر. هل فوسفات جروب؟ لأ، دي أوكسريبوز، أيوة ده الشوجر، مش جليسرول ومش ريبوز. هو ممكن طبعا يكون ريبوز، احنا مش عارفين مين فيهم، يعني المفروض يا ده يا ده، بس الأصح أكتر هي دي أوكسيريبوز. بي في نفس الكويستشن بيقول what structure is represented by the letter X، لسه قايلين هي الفوسفات جروب من غير اصلا ما نكمل. دي ميزه بقى ان الواحد اول يذاكر الدياجرام قبل ما يبص على الاسئله، لانه هيعرف يحلها بسهوله مجرد ما بص عليها. question 42 والاخير بيقول which of the following is a nitrogenous base that is not found DNA. طبعا ده كلام سهل جدا، الوحيد اللي مش موجود في الدي ان ايه هو اليوراسيل، لان الادينين موجود والثايمين والسيتوزين، اليوراسيل بتاع ال RNA.